السلام عليكم، انا عائشه في المطبخ. لو اول مره تشوفوا قناتي ما تنسوش تضغطوا على اللايك وزر الاشتراك علشان يوصلكم كل جديد. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض طاجن باميه بطريقه سهله جدا وبسيطه ومش هياخد معانا وقت. معايا هنا نص كيلو باميه، انا غسلاه ومقطعاه بالشكل ده اهو. معايا بالشكل ده وقسمه الواحده على 2 كده بس من غير ما افصلها. ومعايا هنا بصلايه متقطعه مكعبات صغيره، معلقه من الثوم المهروس، ملح وفلفل، ومعايا لتر من عصير الطماطم. كل اللي هعمله معايا هنا حله فيها سمن، هسيبها تسخن كويس جدا وهضيف البصل وهشوحه كويس جدا لغايه لما يدبل خالص. هنزل بالثوم واول ما ريحته تطلع هضيف عصير الطماطم. بعد ما الثوم والبصل يتشوحوا معانا كويس جدا هنزل بعصير الطماطم. الصلصه تتسبك لمده 10 دقايق وبعدين هنضيف الملح. هبتدي اضيف الملح والفلفل وكوبايه من الشوربه. طبعا دي شوربه لحمه فيها طبعا توابل وحلوه جدا. هسيبها 5 دقايق وبعدين هنضيفها في الطاجن. هبتدي انزل بالصلصه على الباميه. هبتدي اضيف كوبايه تاني من الشوربه ونقلبها، وهغطي الطاجن بورق فويل وهدخله الفرن على درجه حراره 180 لمده نص ساعه. ومعايا طاجن الباميه بعد ما طلع من الفرن، شايفين شكله عامل ازاي؟ عايزه اقول لكم ان ريحته تحفه جدا. هضيف عليه قطع من اللحمه، طبعا سلقاها كويس جدا. هبتدي اضيف على اللحمه شويه من الصلصه اللي عملت بيها الباميه كده، وهدخلها الفرن لمده ربع ساعه كمان علشان تاخد وش. شايفين طاجن الباميه شكله حلو ازاي؟ عايزه اقول لكم ان الريحه حلوه جدا جدا والباميه مستويه على الاخر. شايفين مع اللحمه شكلها حلو ازاي؟ عايزه اقول لكم دي اسهل طريقه للطاجن اسهل طريقه طاجن باميه باللحمه. تقدروا تعملوا طاجن الباميه باللحمه ده وتقدموه في العزايم، هيبقى شكله حلو جدا جدا. وعايزه اقول لكم ان الريحه تحفه. ده كان فيديو النهارده، ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. ما تنسوش تضغطوا لايك وشير وسبسكرايب على قناتنا على اليوتيوب علشان يوصلكم كل جديد.